كيما يديروا les Vietnamiens. V معناتها شغل السلام عليكم تاعنا في فيتنام. هذا اللي انا لابسو اسمه ال nón. هباك هذا كي تلبسو يغطي عليك، شوف كاع السخانه. الحمد هباك les Vietnamiens هذوما بزاف les intelligents. هباك حاجة top هذا، الله يبارك. يا شوف السخانه ما لقيتكش، وزيد خفيف فيه واحد 10 غرام بركة. هذا الناس هنا les paysans كاع يلبسوه كي يكونوا في الزراعة تاعهم يلبسوه كاع. هباك هذا كاع ال champ، كاع ال champ تاع نجمة الارض. وهادو ما شجر، شوف هادو ما كاع شجر اللي راهم هنا. نجمة الارض قال لك تحكم حتى اكثر من 200 سنه، حتى 300 سنه، تلحق حتى ل 100 كيلو في العام. تمد لك en deux fois 100 كيلو en deux fois في العام كي تكون كبيره. كي تكون جديده، على حسب المعلومات اللي عطوها لنا، entre 10 حتى ل 20 كيلو. باش تولي تمد الحبة من 7 ل 8 سنين، تغرسها تسنى 7 8 سنين باش تمد الحبه.